السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم من جديد في قناتي شهوات زكية. اليوم ما شاء الله غادي نخدموا مع بعضياتنا بقلاوة تركية أو البقلاوة المبرومة، واللي كنحتاجوا فيها إن شاء الله 500 غرام ديال اللوز، وكنحتاجوا أيضا معلقة صغيرة ديال القرفة. عندي هنايا المسكة الحرة اللي دقيتها مع شوية سكر. عندي 2 معالق كبار ديال المزهر و2 معالق كبار ديال الزبدة مذوبة، وغادي نحتاج كذلك 2 معالق كبار ديال العسل. هذا العسل اللي سبق لي عملت معكم. غندوزو ان شاء الله. دابا غادي نقعو ديك اللوز ونقشروه. هانتوما كما كتلاحظوا معايا اللوز نقيته، خليته نشف شويه ومن بعد قليته، ومن بعد طحنته، ولكن ماشي طحنته مزيان، خليته شويه مدردش، لان هاد البقلاوه هذه كنحتاجوا فيها هاد اللوز اللي مدردش. غادي نضيف المسكه ديالي اللي دقيتها مع السكر، ضفت كذلك القرفه، 2 معالق كبار ديال المزهر، 2 معالق كبار ديال الزبده، و2 معالق كبار كذلك ديال العسل. صافي دابا غادي نخلط او غادي نمزج العناصر مع بعضياتها. المهم هي ما غتجمع لي شي بحال العجينه لان اللوز عندنا مدردش. المهم هو نخلطوها غير باش تندمجنا العناصر مع بعضياتها. دابا ننتقلوا كما كتلاحظوا معايا. هذه الورقه اللي كنت سبق لي عملت معكم هي اللي غنخدموا بها اليوم، وهذا واحد العود اللي غلفته بالبلاستيك الغذائي، هو اللي غادي نبرم به البقلاوه ديالي. غادي ناخذ الورقه ديالي وغادي نقطع على شكل مستطيل باش تساعدني. شتي هاد الورقه هذه الا كثرنا فيها مايزينا، راه واخا كنعملوها في المجمد ما كيوقع على والو، كيبقاو ديك الورق يعني مفكوكين على بعضياتهم. صافي كما لاحظتوا غادي ناخذ هنايا عندي 2 وريقات، دائما كنعملوا 2 وريقات. غادي ندهنها مزيان بالزبده المذوبه مع شويه الزيت، ومن بعد غادي ناخذ العود ديالي، غنحسب تقريبا الربع ديال الورقه وغنحطو، ومن بعد غنلف عليه هذيك الربع. صافي وغادي ناخذ اللوز ديالي وغادي نحطو في الجانب. كما لاحظتوا راه كيجي مدردش. هيدا هاد البقلاوه هذه عندها 2 الطرق. الطريقه المغربيه هي هذه اللي عملتكم انا دابا، كنكثروا فيها اللوز. الطريقه التركيه غير كيترشوا ديك اللوز في العجينه كامله، ولكن حنايا المغاربه سخيين كنبغيو الحاجه تكون عامره. صافي كما لاحظتوا عمرت اللوز ديالي في الجانب ومن بعد برمتها. صافي دابا غادي ناخذ الجوانب وغنحاول نكمش ديك البقلاوه ديالي بهذه الطريقه كما كتلاحظوا، كمشها ومن بعد نسبكها شويه بيدي. دابا غادي ناخذ الصينيه وغادي نحط فيها ديك البقلاوه ديالي. صافي غادي نعوضها كذلك. هنايا عملت 2 وريقات وغادي ندهن مزيان بالزبده والزيت، وغنعمل نفس العمليه. ناخذ العود ديالي غنحسب تقريبا الربع ديال الورقه وغادي نلف عليه هذيك الورقه،
وغنعمر اللوز ديالي. هاد اللوز واخا مدردش هيدا ما تخافوش منه، ملي كيتعسل راه كيشبر في راسو، يعني ما كتفتتش. صافي كنبرم كذلك بنفس الطريقه، انا كنبرم وانا كنزير شويه صافي. ومن بعد غادي نكمشها كيف ما عملت من الاوليه. هاد العجينه هادي كتكون طريه على العجينه ديال اللي كتباع في المحلات التجاريه كما كتلاحظوا، كنشكلوها كيف ما بغينا. بالنسبه هاد الجوانب هادو اللي كيخرجوا لنا ماشي مشكل، غادي نعوضوهم غير بصبع يدنا صافي. وغادي نكمل على الكميه اللي باقا لي بنفس الطريقه، ومن بعد نطلقها. صافي ملي كنساليو الكميه اللي عندنا كندهنوا الوجه بخليط الزبده والزيت اللي سبقنا ذوبنا، كندهنوها مزيان باش تجينا مقرمشه. غادي نقطعوها وهي مازال ما طابت، غادي نقسموها على جوج، ومن بعد كل جزء غادي نقسموه على جوج باش يجيونا القطع متساويه. صافي من بعد ما قطعناها غادي ندخلوها الفرن اللي سبقنا سخناه على 180 درجه، غادي نشعلوا له من فوق ومن تحت. وبالنسبه للفرن الغازي غادي نشعلوا له غير من تحت حتى طيبنا، ومن بعد نشعلوا له التحميره. كما لاحظتوا معايا البقلاوه ديالي طابت وتحمرت مزيان، ودابا ما حدا سخونه غادي نعسلها. نحاول نسقيها كامله مزيان بالعسل، ومن بعد غنخليها في ديك العسيله ديالها تقريبا شي 2 ساعات تتشرب لي العسل مزيان. هذه هي العسيله اللي كنت عملت معكم، دابا نخلي لكم الرابط ديالها في صندوق الوصف. وكما لاحظتوا معايا بعد ما تشربت لي العسيله كنحيد لها ديك الفائض، ومن بعد كنقوم بالتزيين ديالها. بالنسبه للتزيين كيبقى كل واحد والذوق ديالو. انا زينت واحد المجموعه بالبيستاج وواحد المجموعه باللوز اللي هرمشتهم من قبل. وها بقلاوه ديالي وجده، كيجي المنظر ديالها غزال، خصوصا ملي كنحطوها في طبق التقديم. كنتمنى الوصفه اليوم تنال الاستحسان ديالكم. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش تبارطاجيوه مع الاصدقاء والاحباب، واللي باقي جديد معنا يتابونا ويفعل الجرس
باش يتوصل لكل جديد. في امان الله، الى اللقاء في الفيديو القادم ان شاء الله.